والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا شو شغلة زين وكو علي من قناة علي العراق. اليوم راح جايلكم بأول حلقة ماينكرافت. اليوم الحلقة مالتي تجيب موارد أسهل طريقة. تشوفون هسه أنا عندي هاي، أنا فيديو يعني مستعجل سريع، لأنه أنا مستعجل هسه. تشوفون قبل شوي نزل الفيديو مسحته بالغلط. اوكي، بس عندي اشكالها كلها تجي ب5 دقائق، 5 ثواني، تقولون مستحيل. هاي شوفوا هسه هاي ماشي، راح كلها نصفرها نصفرها نصفرها، ماكو، كلها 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 ماكو، خليها كلها ماكو، كلها كلها كلها. رجعنا من الصفر، نقول لكم رجعنا من الصفر. ماشي، تضغطون هاي السهم، تضغطون هذي، تضغطون هنا، تضغطون هذي، تضغطون هنا، تضغطون هنا. تشوفون راح لكم كومة موارد. شوفوا هنا هاي عندي، وهنا هاي مثلا، هنا حجارة، هنا هاي، هنا هاي. سهل مستحيل، يعني مو هيك تريد تبني بيت اشكال تاخذ. هنا مثلا شوف، سهم، جداحة، سهم، جداحة، قوس، هذني كلهن. راح شو اسوي؟ تدوس هاي وتدوس همتين هاي، تدوس هاي وتدوس هاي، هم تدوس هاي وتدوس هاي. شوفوا صارت لنا هاي خدعة، يعني مو خدعة هي، بس راح تكون هيك موارد. لأن وصلنا لختام حلقتنا هذا اليوم. أوصيكم باللايك والاشتراك، وإذا عجبتكم الحلقة اضغطوا لايك، وإن شاء الله تستفادون من هاي المعلومات، تقدرون تبنون بيوت، تقدرون أي شي تسوون، تقدرون تبنون بيوت، أي شي تسوون، تقدرون تبنون بيوت، يعني كل شي تتمنوا بفضل هذه الطريقة. إن شاء الله استفاديتوا منها. إذا شو بعد دعم أكثر أستمر بسلسلة ماينكرافت. هاي أول حلقة إلي. إذا عجبكم الفيديو اضغطوا لايك، وإذا ما عجبكم dislike، وإذا ما مشتركين اشتركوا، علقوا comment إذا استفاديتوا، علقوا قولوا لي أشكرك، هاي كلمة شكر تكفي. على السلامة.